بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. جاءت هذه الآية العظيمة قبل أكثر من 1400 عام في سورة الذاريات بإعجاز علمي تجاوز حدود كل النظريات البشرية التي درست الكون والفضاء. وإليكم ما توصل إليه العلماء بعد دراسات عميقة للمجرات. سيقولون أن ما توصلوا إليه ما هو إلا إثبات للإعجاز الذي جاء به القرآن الكريم، ولكننا نقول أننا سنصدق إثباتاتهم لأنها تطابقت مع ما أنزل من الذكر الحكيم، فالقرآن لا يحتاج لإثبات، وإنما نظرياتهم وأبحاثهم هي التي حصلت على قيمتها عندما تطابقت مع قول الحق سبحانه وتعالى. في البداية ظن العلماء أن الأرض هي مركز الكون، وأن الشمس تدور حولها، وبعد تطور العلم والمعدات المستخدمة اكتشفوا أنها ليست إلا كوكبا من مجموعة كواكب تدور حول الشمس، وظنوا أن الكون ما هو إلا ذلك النظام الشمسي، وأن الشمس ثابتة، مع أن القرآن الكريم وقبل مئات السنين أخبرنا عن حركة الشمس بقوله سبحانه وتعالى في سورة ياسين: بسم الله الرحمن الرحيم، والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. بعد سنوات من البحث أثبت العلماء أن الشمس ما هي إلا نجم صغير من مجموعة هائلة من النجوم أطلقوا عليها اسم مجرة درب التبانة، وتعد نجومها بالمليارات. وكما السابق اعتقدوا أن الكون ينحصر في هذه المجرة ولا يوجد شيء أكبر منها في الفضاء. ثم ما لبثوا أن اكتشفوا أن مجرتنا ما هي إلا نقطة في بحر الكون العظيم، وأن مليارات المجرات تسبح فيه حسب ما كشفته مراصد العلماء حتى يومنا هذا، وأن هذه المجرات تتباعد باستمرار، وأن هذا التوسع الكوني تزداد سرعته بنسبة مدهشة منضبطة ولا يتم بسرعة ثابتة، فسبحان الله العالم بخلقه القادر عليه، من أصغر ذرة في أعمق نقطة إلى ما شاء الله أن يكون. اكتشف الدارسون أنه لو تسارع توسع الكون بنسبة ضئيلة لتفرقت مادته في الفضاء، ولما تكونت النجوم والمجرات والكواكب. ولو أن النسبة كانت أبطأ لانكمش الكون على نفسه مرة أخرى ولعاد للحظة الانفجار العظيم. وإن هذه الدقة الشديدة في تسارع تمدد الكون لدليل على وجود وعظمة الخالق سبحانه وتعالى. إن نظرية النسبية العامة لأينشتاين تشرح كيفية تفاعل الكتل والضوء مع الحركة والفراغ ودور الزمان في ذلك كله، غير أن أينشتاين واجه مشكلة عند وضع المعادلات النهائية لنظريته، لأنها لم تكن لتصح إلا إذا افترض أن الكون في حالة تمدد أو انكماش، وهذا ما لم يكن العلم قد توصل إليه في زمانه، فاضطر أن يضيف لمعادلاته رقما ثابتا سماه الثابت الكوني، فانضبطت معادلاته وأصبحت تعبر تماما وبدقة عن العلاقة بين الأجرام والضوء والفراغ والزمان. ولكن العالم هابل ما لبث أن اكتشف بعد فترة قصيرة من وضع النظرية النسبية أن الكون يحتوي على مليارات من المجرات، ومجرتنا واحدة منها، وأن هذه المجرات تتباعد عن بعضها باستمرار، أي أن الكون يتمدد، وهذا التمدد هو ما أوحى للعلماء بنظرية الانفجار العظيم المعروفة، وأن نظرية النسبية لأينشتاين منضبطة دون الحاجة إلى وضع الثابت الكوني فيها. غير أن ما اكتشفه العلماء من بعد أينشتاين وهابل كان مفاجأة مذهلة وغير متوقعة، فالكون يتمدد، نعم،
ولكن العلماء اكتشفوا أن التمدد لا يتم بسرعة ثابتة، بل بسرعة متزايدة بانتظام، أي أن سرعة تمدده تزيد بشكل منتظم مع مرور الزمن. ولضبط نظرية النسبية وما يتعلق بها كان لابد من إضافة الثابت الكوني، فأعادوا إضافة ثابت كوني مرة أخرى إلى معادلات نظرية النسبية. ومع أن تمدد الكون وتوسعه وتسارع هذا التمدد أمر ثابت ومؤكد للعلماء بلا خلاف، إلا أن سببه لا زال موضع دراسة، ويأمل العلماء في التوصل إليه قريبا. وأكثرهم يميل إلى أن سببه هو ما يسمونه الطاقة القاتمة، وبعضهم يسمونها الجاذبية المضادة، وهي أمور فيزيائية فلكية معقدة مفصلة في مراجع الفيزياء والفلك. وخلاصتها أن العلماء متأكدون من وجود قوة تعاكس الجاذبية تؤدي إلى هذا التسارع، ولله في خلقه شؤون. أعزائنا، تابعونا في قناتنا الصوت الفريد الوثائقية على اليوتيوب. دمتم في أمان الله. الصوت الفريد. عندما ينسج الصوت معنى الحرف